اللي عندها les vergetures، les cernes، les taches brunes، تجاعيد والخطوط البيضاء والحمراء، جبت لكم un produit idéal راح يهنيك من كامل هاد المشاكل. Eh oui ma belle، produit واحد برك واللي هو زيت بذور التين الشوكي. À condition لازم تتاكدوا باللي راكم شاريين الاصلي، يعني لازم تشريو من عند مصدر موثوق. انا الحمد لله c'est pas la première fois اللي نشريه، والحمد لله je suis satisfaite parce que toujours نجيبو من عند ميناتور. واللي ما يعرفوش ميناتور، هي ماركة جزائرية بمعايير عالمية، تخدم منتوجات طبيعية تخص الشعر والجسم والوجه، ومنتوجاتها توالم جميع أنواع البشرة. وركزوا لي على أنه منتجاتهم خالية من المعطرات ومن المواد الكيميائية. وكما على بالكم بلي زيت بذور التين الشوكي تنحي آثار التمدد والبقع البنية، يعالج الهالات السوداء ويعزز نمو الشعر، يعالج عيوب البشرة وحب الشباب، ويرطب la peau ويجدد الخلايا تاع الجسم. وركزوا لي على أنه يأخر علامات الشيخوخة. يكفي أنكم تابليكيوه يوميا على البلاصة اللي حابين تعالجوا المشكل اللي فيها، وماذا بكم البلاصة تكون نظيفه. وبالمداومه على زيت بذور التين الشوكي تاع la marque ميناتور الاصلي، راح تلقاو un très bon résultat في وقت قصير. باش تباسيو la commande تاعكم، تقدروا تكونتاكتيوهم في ال privé، راح يعاونوكم بالشي اللي يقدروا عليه، و bien sûr ينصحوكم بالشي اللي والمكم. ولا تقدروا تكومونديو directement من le site officiel تاعهم، راح تلقاوه في ال bio تاع la page تاعهم. استغلوا الفرصه.